مخير في حياتك وما يعتريك فيها بين اليأس والأمل والتفاؤل والتشاؤم، فالأمل والتفاؤل لك مع الله، واليأس والتشاؤم لك مع الشيطان، ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله. وفي الحديث القدسي يقول الله تعالى: أنا عند ظن عبدي بي، رواه البخاري ومسلم. فها هما طريقان وبابان أمامك أيها المرء، فانظر أي الطريقين وأي البابين تختار، كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. قد قلت ما قلت، إن كان صوابا فمن الله، وإن كان خطأ فمن نفسي والشيطان، وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه وتوبوا إليه، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وبعد، فاتقوا الله عباد الله. ثم اعلموا أن للمرء أن يعجب كل العجب حينما يرى مصارع أهل المصائب والابتلاءات أفرادا وجماعات، كيف سفلت نفوسهم وخارت هممهم، فلم يطلبوا رفعة ولم يستجلبوا فألا، وإنما خيم على أفئدتهم جيوش اليأس والقنوط والحطة، فلم يجعلوا للأمل بريقا ولا للفأل طريقا. أما لو أدرك هؤلاء جميعا أن الله بيده ملكوت كل شيء، وهو يجير ولا يجار عليه، وأن ما شاء كان وما لم يشأ لم يكن، لما أمكن مع ذلك أن يتحكم فيهم اليأس أو تقتالهم غائلة القنوط التي تودي ببعضهم إلى حزن وقلق واكتئاب، ولربما كانت حبلا ممدودا لانتحار الهلكى منهم، أعاذنا الله وإياكم من ذلك. الفأل عباد الله فيه معنى الصبر والرضا والنصر والعزة والرجاء، واليأس والتشاؤم فيهما معنى السخط والهزيمة والذلة والقلق. الفأل لا يعني تحقق الأشياء بالضرورة، لكنه أس علاج التشاؤم واليأس. ففي جو الفأل يتعافى الفكر والبدن، ويكون العبد أقرب إلى الله ورسوله صلى الله عليه وسلم لأنهما أمرا به. وفي جو اليأس يبعد العبد عن الله وعن رسوله صلى الله عليه وسلم لأنهما قد نهيا عنه. الفأل عباد الله أولى خطوات العمل، والتشاؤم أولى خطوات الكسل والإخلاد إلى الأرض واتباع الهوى. الفأل عباد الله كالمرهم على الجرح، والتشاؤم كالملح على الجرح. في الفأل عباد الله ثقة بالله وإيمان بقضائه وقدره، وفي التشاؤم سوء ظن بالله وريبة في قضائه وقدره. الفأل حياة والتشاؤم وفاه. الفأل نور للفتى وسعادة، فاهنأ بدرب يستضيء بفالك، ما الشؤم إلا ظلمة وشقاوة، من نال منه الشؤم أصبح هالكا. هذا، وصلوا رحمكم الله على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله صاحب الحوض والشفاعة، فقد أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وأيه بكم أيها المؤمنون، فقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور
والجبين الأزهر. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واخذل الشرك والمشركين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كن لإخواننا المستضعفين في دينهم في سائر الأوطان، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم انصرهم على من بغى عليهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل شأن عدوهم في سفال وأمره في وبال يا حي يا قيوم يا سميع الدعاء. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأعمال يا حي يا قيوم. اللهم أصلح له بطانته يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا، اعتدلوا، أقيموا صفوفكم ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم. الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى،
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي تتم بنعمه الصالحات. اللهم تقبل منا هذه الصلاة وهذا الدعاء وهذه الأعمال إنك على كل شيء قدير. أيها الإخوة، في نهاية هذا النقل المباشر من بيت الله الحرام لكم اس پروگرام کو پیش کرنے میں تعاون کر رہے ہیں بانگر سیمنٹ، سستا نہیں سب سے اچھا. شری الٹرا ریڈ آکسائڈ، بھارت کا ایک ماتر جنگ روधक سیمنٹ. اللہ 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 لا الہ الا ہو. اللہ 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 لا الہ الا ہو. آمنہ بی بی کے گلشن میں آئی ہے تازہ بہار. پڑھتے ہیں صلو علیہ وسلم آج در و دیوار نبی جی. اللہ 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 لا الہ الا ہو. اللہ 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 لا الہ الا ہو. ہونٹ گلابی ہنستا چہرہ جڑتے منہ سے پھول. نور کا پتلا چاند کا ٹکڑا حق کا پیارا رسول نبی جی. اللہ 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 لا الہ الا ہو. اللہ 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 لا الہ الا ہو. جبریل آئے جھولا جھلائے لوری دیے رحمان. سو جا رحمت عالم میں تیرے قربان نبی جی. اللہ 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 لا الہ الا ہو. اللہ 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 لا الہ الا ہو. موہنی صورت نام محمد دو جگ کا سردار. موہنی
جانی صورت نام محمد دو جگ کا سردار جانی سے پیارا راج دلارا رحمت کی سرکار نبی جی اللہ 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 لا الہ الا ہو امجد قادر مٹھی میں لے کر سوتے ہو کیا انجان امجد قادر مٹھی میں لے کر سوتے ہو کیا انجان ننھے قدموں کو رکھ کر سر پہ ہو جاؤں میں قربان نبی جی اللہ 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 لا الہ الا ہو اللہ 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 کرم کیجئے سرکار مدینہ सीमेंट सस्ता नहीं सबसे अच्छा। जोड़ों का दर्द और मांसपेशियों में कमजोरी ये सब है तो नूरानी तेल भी तो है। ढक्कन पर नैनी का मशहूर और इक्को ट्रेडमार्क देखकर ही खरीदें। हाँ से वाह क्या बात है। यार अब जमाना मुझको मिटाता है किस लिए, लोहे जहां पे हरफे मुकर्रर नहीं है। सब कहाँ कुछ लालो गुल में नुमाया हो गई, खाक में क्या सूरत होगी कि बिनहा हो। दिन भी तो है ना संगो खिश्त। गालिब उर्दू क्लासिकल रवायत के वो शायर हैं जिन्होंने अपनी गजलों में सबसे पहले गमे रोजगार की तरकीब रुशनास कराई। कौन जीता है तेरी जुल्फ के सर होने तक। अजीम शायर मिर्जा गालिब को उनके यौम पैदाइश के मौके पर ETV उर्दू का खिराज अकीदत। देखिए खास प्रोग्राम तेरा बयान गालिब 27 दिसंबर बरोज जुमा रात 10:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। कैंसर का इलाज मुमकिन है और हम कैंसर से बच भी सकते हैं। इस जुमे आदाब डॉक्टर में हमारी बातचीत होगी कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी के ऊपर। डायल कीजिए 040-233-13820 और 233-13380। आदाब डॉक्टर इस जुमा शाम 5 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। चटपटे और लजीज पकवानों का जायका अक्सर रसोई पीर का जुमा दोपहर 1:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। करम कीजिए सरकार मदीना। कुछ ऐसी सिफत का है मैं खाना मुहम्मद का। कुछ ऐसी सिफत का है
میں خانہ محمد کا لغزش میں نہیں لاتا پیمانہ محمد کا لغزش میں نہیں لاتا پیمانہ محمد کا کچھ ایسی صفت کا ہے میں خانہ محمد کا دیوانہ ہے جو اس کو دیوانہ سمجھتا ہے دیوانہ ہے جو اس کو دیوانہ سمجھتا ہے دیوانہ بناتا ہے دیوانہ محمد کا کچھ ایسی صفت کا ہے میں خانہ محمد کا لغزش میں نہیں لاتا پیمانہ محمد کا جنت کے کھلونوں سے دل اس کا بہل جائے جنت کے کھلونوں سے دل اس کا بہل جائے دیوانہ نہیں اتنا دیوانہ محمد کا کچھ ایسی صفت کا ہے میں خانہ محمد کا لغزش میں نہیں لاتا پیمانہ محمد کا یہ دولت عظمیٰ بھی قسمت ہی سے ملتی ہے یہ دولت عظمیٰ بھی قسمت ہی سے ملتی ہے اللہ کرے ہم کو دیوانہ محمد کا اللہ کرے ہم کو دیوانہ محمد کا کچھ ایسی صفت کا ہے میں خانہ محمد کا لغزش میں نہیں لاتا پیمانہ محمد کا کامل میری وحشت ہو صحرائے مدینہ ہو کامل میری وحشت ہو صحرائے مدینہ ہو اور سب کی زبان پر ہو دیوانہ محمد کا اور سب کی زبان پر ہو دیوانہ محمد کا کچھ ایسی صفت کا ہے